قالوا راجعين مرة أخرى الحجر الصحي. هادشي اللي سمعنا، الله أعلم. والله يجمعوا راسكم، راجعين الحجر الصحي. ما بغيتوش تعملوا عقلكم يا مسخط الوالدين، احنا راجعين الحجر الصحي. ما بغيتيش تعمل الكمامة، احنا راجعين الحجر الصحي. خصك ترجع الحجر الصحي، احنا راجعين له ان شاء الله. ما بغيتيش تبعد من صاحبك وتسلم، ما تسلمش عليه وعوض راسك. احنا راجعين الحجر الصحي ملعوق، مسخط الوالد، احنا راجعين الحجر الصحي. قالوا راجعين الحجر الصحي. يلا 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 نبداو الحلقة، يلا يلا فهم. السلام عليكم خوتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم هانيه. خوتي نتوما كتعرفوا الظروف اللي عايشه فيها البلاد في الوقت الراهن. المهم خوتي كنتمنى الامور دوز على خير وبخير. خوتي كما كتشوفوا كاينه واحد الاشاعه على اساس ان يقدر يرجع الحجر الصحي في اي وقت، وكلنا كنشوف الضغط اللي كتمارس على مدينه طنجة بالخصوص ومدينه فاس ومدن اللي فيهم اللي انتشر فيهم الفيروس بزاف وكثره وقع فيهم الوفيات. الصراحه هادشي رجع كيخوف. ما عارفين شي فين المشكل، واش في الشعب ولا في الحكومه ولا في الوعي ديال الشعب. هادشي كيبقى كل واحد عنده دور في هذا الاخفاق هذا، شعبا وحكومه. ما عارفينش المشكل فين هو خوتي. على اي حال عارفين يمكن سوء التسيير بالحكومه ولا سوء الدرايه بخطورة الأمر ضد الشعب هو اللي أدى بفشل 3 شهور الحجر الصحي وضربوا هادشي كامل في الزيرو. على المهم اخوتي عندي واحد الرأي وواحد الفكرة، كنتمنى تتبعوها وتقولوا لي شنو الرأي ديالكم فيها، وتبارطاجيو بزاف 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 هذا الفيديو باش على اساس انه يوصل للجهات المسؤولة. كنتمنى. المهم اخوتي قبل ما نبداو، اللي باقي ما دخلش القناة ديالي مرحبا بها عندي على راسي من الفوق، وبارطاجي هذا الفيديو هذا، والخصوص هذا الفيديو هذا خصو يتبارطاجا باش يوصل للجهات المعنيه. المهم اخوتي نبداو معكم. خوتي عندي واحد الفكره كنتمنى تعجبكم وكنتمنى تعجب حتى المسؤولين. عندي واحد الفكره شويه حمقى. غنعملوا واحد الفكره كنتمنى تطبق وعملوها دول الاردن ونشوفوا في المهمه ديالهم. عندي واحد الفكره، علاش ما نعملوش واحد الحجر الصحي شامل جميع المدن المغربية، البوادي والقرى وجميع المدن المغربية بدون استثناء. أول حاجة نعاود نشد الحدود فقط 20 يوما بدون زيادة ولا نقصان، يعني 20 نهار نشد الحدود. غنعاود نشد المدن والحوام والأحياء، كل حي يتشاد بوحديتو، ما كاين لا دخل لا خروج. الشارع لا طيرا يطير ولا وحشا يسير، يعني توقف العجلة الاقتصاد في المغرب نهائيا 20 يوما. عارفين بأن هذا الشيء غيدور، ولكن شكون حسن؟ واش توقف الاقتصاد 20 يوم ومن بعد يرجع يتحرك، ولا غيوقف وقف طلق وقف طلق؟ كنظن ما في مصلحة حتى شي واحد، ولكن كنظن هاد يعني الاقتصاد اذا وقفت 20 يوم غتضر، ولكن ماشي بزاف. على اي حال هي كاينه عدد كبير من الجنود اللي واقفين على الخدمه، يعني في الدارجه ما عندهم ما يندار، والدوله طيحه كتصرف عليهم. الله يحسن العون هذوك اللي في الحدود اللي واقفين مشارجين سلاح في الحدود، والله يحسن العون اللي موقفين سامرين. وكنوصلوا التحيه لهنايا الجنود المغاربه اللي كاينين في الحدود المغربيه من طنجة حتى الكويره، كنقدم التحيه. ولكن كنهضر على هذوك اللي احتياطيا. علاش المغرب ما تجندش هاد الافراد هادوما؟ وكاين متطوعين بزاف، غير هضر ممكن غير تهضر. انا بالخصوص كاين متطوعين وكاين الرجال في هاد البلاد انه يوقف كل حي في المغرب، ماشي في مدينه، في كل مدينه يقسموها الاحياء، وكل حي يعملوا له كما قلنا واحد الخيمه ولا قيطون ولا اي ولا دار يدخلوا يتكلفوا بها
3 ولا 4 ولا 5 ولا 10 ما غيدورش. احنا عارفين الحمد لله، احنا الاحتياطات ديال الجيش المغربي شنيفه، عارفين الحمد لله ان القوة البشرية في المغرب الحمد لله كافية ومتوفرة بلاد. قلنا يعني هذا في حالة إذا ما جبرناش المتطوعين، مع أن المتطوعين كاينين بكثرة وأنا واحد منهم. أي واحد يتطوع أنه يعني يكون هو الوسيط بين الحي اللي غيتسد ولا هذاك والبلاصه اللي غتسخر منها، مثلا السوق، البقال، يعني الحانوت كلها. وكنظن انه ديك 20 يوم ما يخرج حتى واحد بدون اسباب. اي واحد يعني حصل انه خارج راه يتعاقب. ما كايناش يخرج مره 10 الناس كيدوروا في الحي كاملين كل نهار يدوزوا على الديور، شني خاصك شني خاصك شني خاصك شني خاصك شني خاصك شني خاصك. 20 يوم فقط، 20 يوم. يعني ثلاثه القطاعات اللي غيبقاو خدامين في المغرب: قطاع تزويد الماء والكهرباء، قطاع اتصال يعني والسمع البصري، ويعني الكونيكسيون والهضره طبعا هذه لا غنى عنها، هي والماء والكهرباء يعني لا غنى عنها. والمواد الغذائيه، يعني المعلبات، كنظن شركه المعلبات يعني لا ضرر انها توقف واحد 20 يوم، لا ضرر انها توقف 21 يوم. وبالنسبه للفلاحه لا غنى عنها هذه طبعا. الفلاحه الله كنوصل لهم تحيه من عندي بنينه. كلنا عارفين الفلاحه شنو الدوره ديالها. المهم هما اللي غيبقاو خدامين. المواد الغذائيه يعني الفلاحه، قطاع الكهرباء والماء، التزويد بالكهرباء والماء، قطاع الاتصال والسمع البصري، يعني هادو اللي الثلاثه اللي بقاو خدامين في المغرب فقط 20 يوم. 20 يوم ما يخرج حتى شي واحد. يكون واحد الصرامه في القرارات، يكون واحد الصرامه. وما كرهتي انا بالراي ديالي المتواضع انه جلاله الملك محمد السادس هو اللي يعمل واحد الخطاب، لان احنا عارفين الاحترام والتقدير اللي كيهز الشعب المغربي للملك ديالو. يعني انا يعني كنظن انا في الراي ديالي الشخصي انه اذا طلع محمد السادس ملك المغرب الله ينصرو وطلع واحد الخطاب واحد القرار بان ممنوع خروج الشعب الى الشارع لمده 20 يوم، انا نضمن انه حتى واحد ما يخرج، لان الحمد لله الشعب المغربي قاطبه بدون استثناء كيحترم الملك ديالو. بكاين لا وزير الصحه ولا المتحدث الرسمي بوزاره الصحه ولا المتحدث الرسمي بوزاره الداخليه ولا المتحدث الرسمي. بغيت الملك انه يقول هذا الخطاب هذا كما الحمد لله كما كنشوفوا الخطاب للملك. عندنا الحمد لله 40 مليون نسمه، 40 مليون نسمه كامله كتكون كتستنى ديك الخطاب جلاله الملك، وكاملين كيستناو ديك الخطاب جلاله الملك انه يقول شي حاجه. والحمد لله كاملين كنتسناو وكنوجه له تحيه من هنا من هذا المنبر هذا، وكنقول له تفرجنا في الخطاب الاخراني ديال بمناسبه عيد العرش وكلامك اثر فينا بزاف، وكنقول لك الله يشافك. يعني نيابه عن الشعب المغربي كنقول لك جلاله الملك الله يشافك والله يخليك لنا والله يعطيك شي صحيحه جديده. وكنتمنى ان جلاله الملك هو اللي يخطب ويقول هذا القرار هذا، لان القرار هذا لان كما كنعرفوا يعني الشعب المغربي كيحترم الملك ديالو. هذا هو الراي ديالي. وكما كنقول لكم فقط 20 يوما لا زياده ولا نقصان. توقف العجله المغرب الاقتصاديه والسياسيه والاجتماعيه 20 يوما فقط. 20 يوما. الصرامه في القرارات، بغيت الصرامه في القرارات والجديه اتخاذ القرار، وبالدور ديالو الشعب حتى هو يوعى ويخد هذه القرارات بمحمل الجد ويكون مسؤول على هذا الالتزام هذا. وفي هذه الظرفيه هذا يعني الدوله غتجند وزاره الصحه وزاره الداخليه انهم يتكلفوا يعني في الظرفيه هذه ان تعقيم مستمر للشوارع والازقه يعني 20 يوم.
20 يوما ما غتزيد ما غتنقص. حنا صفارنا 3 شهور الحجر الصحي، و3 شهور هي واقفه عجله الاقتصاد في البلاد، وخسرنا بزاف. وفي هاد الظرفيه هاديه ما يدخل حتى شي واحد من على برا، وما يخرج حتى شي واحد من المغرب. وحتى مثلا اذا نجحت هذه الخطه هذه، وكنظن انها ناجحه بواحد النسبه 95% ولا 99%، هذه الخطه هذه ناجحه. وان شاء الله اذا نجحت غنعاودوا نفتحوا الحدود، وغتبدا العجله الاقتصاد كتحرك، وما يكون حتى شي خوف. الشركات يخدموا عاديا، يعني اي قطاع في المغرب غيخدم عادي، وبالتالي ما غيكون حتى شي مشكل، ما غيكون حتى شي خوف، ما غيكون يعني غنبقاو ديك التدابير الاحترازيه البسيطه، مثلا وضع الكمامه. حتى الا ما وضعتش الكمامه هانيه، فهمتي كيفاش؟ يعني يكون واحد احتياط بسيط، يعني ما كاينش التباعد، غير يرجع الخدمه ديالها 100%، الوسائل النقل 100%، مصانع 100%، لوجيستيك، يعني داكشي كامل 100%، ما غيكونش شي واحد المشكل. والناس اللي على برا بغاو يجونا عندنا المغرب، مرحبا بهم على الراس والعين، يا مغاربه مقيمين في الخارج يا سياح، يا مرحبا بهم، ولكن بشرط واحد، محمولين بشهاده طبيه تؤكد خلوهم من الفيروس. يعني هذا هو اي، يعني الدوله اشترطت الشرط هذا. اي واحد يخرج معنا برا مرحبا به، على الراس والعين، على الراس والعين. والمغاربه ترحب بابنائها المقيمين في الخارج، اللي بغاو يزوروا المغرب مرحبا على الراس والعين، ولكن بشرط واحد لا زياده فيه ولا نقص، ان يكون محمولا بشهاده طبيه تثبت خلو الشخص من هذا الفيروس. ان شاء الله غيدوز كلشي على خير، وغنكون ان شاء الله مثل قدوه للشعوب والدول المتقدمه، ونكون ان شاء الله حنا ما عندناش الشك في التقدم والوعي الشعب المغربي والمسؤولين. كنتمنى كل واحد يكون مسؤول، ويكون الجديه في اتخاذ القرار، الجديه في صناعه القرار، الجديه في تنفيذ القرار. وفي النهايه كنتمنى على الله، كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يرفع علينا هذه البلاء. صراحه الله ما عيينا، الله يلطف بينا والسلام. اي والله، خصوصا في هذه الاونه الاخيره كنشوفوا ارتفاع، يعني كل نهار كنطيحوا الرقم القياسي في عدد الاصابات، في عدد الوفيات. نطلب الله يرفع علينا هذه البلاء، وكنظن جا الوقت اننا نكونوا مسؤولين شويه ونفكروا شي حاجه. المهم اخوتي، في الختام كنقول لكم هذا الفيديو خاصو ضروري بارطاجي جميع وسائل التواصل الاجتماعي والسوشيال ميديا، خاصو يتبارطاجي، خاصو يوصل للمسؤول. هذا الفيديو هذا خاصو يوصل للمسؤول، ضروري يوصل للمسؤول. ما بغيت والو انا من هذا الفيديو هذا، بغيت هذه الفكره هذه اللي في الراس، وعارف بزاف ديال الناس عندهم هذه الفكره في راسهم، باقا ما بغاتش توصل، ولكن بغيت هذه الفكره هذه توصل للمسؤول. 20 يوم كما قلنا، 20 يوم لا زياده ولا نقص. كما كنعرفوا ان الفيروس كيدار على 14 يوم، هذه دراسه مؤكده ودراسه لا ريب فيها، ان الفيروس كيدار على 14 يوم. احنا عطيناهم 6 ايام 6 ايام، يعني بشي حالات يمكن شي حالات استثنائيه انه كيظهر فيهم على طول 20 يوم. لا، على اي حال كنعتذر على طول الفيديو، وكنتمنى هذه الفكره توصل. وما تنساش تدخل عندي القناه ديالي وتشترك معايا. داري ان خاصو هذا الفيديو يتبارطاجا، بغيت هذا الفيديو يتبارطاجا، صافي هادشي اللي بغيتي انا. هذا الفيديو هذا بغيتو يوصل للمسؤولين، صناع القرار في المغرب، هادشي اللي بغيتي انا. واللي بغى يدخلنا عندي، هادشي كيبقى اختيار ديالو. اذا عجبك المحتوى كيبقى هادشي اختيار ديالك. اذا عجبك الفيديو بغيتي تعمل جيم كيبقى اختيار ديالك. جات لك شي فكره وشفتي شي حاجه ماشي هي هذاك، كتبات لي في كومونتير نستافد منك. شفتي هادشي ما عجبكش ولا شي حاجه، مرحبا كنتقبلوا. وكيبقى هذا هو اللي كاين، وهذه هي الفكره ديالي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.